زحمة. يلا أحلى شيء ما بتشوفوا راما. ما عم بدق ليه؟ بلا دق. هاي رحمة. خيرك شو القصة؟ كيفك؟ شو عندك مصيبة؟ عشان أول شيء اشتقت لك كثير. هلا وأنا كمان عم بقول يا رب لحقها قبل ما تولد. أنت loudspeaker وأنا عم صور show جديد لرمضان أونلاين مع celebrities، بدق لهم بفاجئهم وما بيكونوا عارفين مثل ما انت هلا تفاجئتي. هيك chit chat سريع، so قولي لي بكفي ولا بوقف؟ ما حتقولي لي لا اكيد. شو عم تعملي هالفترة؟ ان شاء الله.